في الفيديو ده هنكتشف مع بعض موقع حقيقي كنز لأي حد حابب يتعامل بالذكاء الاصطناعي، وخصوصا الناس اللي عندها قنوات أو عندها محتوى بتقدمه وعايزة أفكار، عايزة الذكاء الاصطناعي يساعدها في نشر الفيديوهات. أي حاجة هتتخيلها هتلاقيها موجودة في الموقع اللي هنتكلم عنه النهاردة. والحقيقة أنا وصلت له لما لاحظت إن شات جي بي تي في النسخة المجانية اللي بستخدمها في بعض الأوقات لما استخدمته كتير ورا بعض طلب مني إن أنتظر لمدة معينة علشان يقدر يسمح لي إن أستخدم الموقع تاني. صحيح المدة مش كبيرة، كانت بتبقى ساعات يعني وبيرجع يشتغل تاني، ولكن ده كان بيعطلني. فبدأت أدور لحد ما وقعت في الموقع اللي هتكلم عنه، والحقيقة إن الموقع أبهرني بالإمكانيات الموجودة فيه. تعالوا بقى نشوف إيه الموقع ده ونشوف هنقدر نوظفه إزاي. الموقع اسمه مانوس اي اي. مانوس اي اي تقدر تكتبه في سيرش جوجل وتضغط عليه هيبدأ يفتح معاك. طبعا انا هسيب لك اللينك موجود في الديسكريبشن عشان تقدر تدخل على الموقع مباشرة. بمجرد ما هتدخل على الموقع هيبدأ يطلب منك تسجيل دخول زي اي موقع عادي. بتسجل بالايميل بتاعك وبتبدأ تدخل عادي. انا كنت مجرب ان اشتغل عليه، يعني وانا بشتغل جربت ان انا اتعامل مع الموقع واشوف هو بيقدم ايه وهل فعلا موقع كويس ولا لا. تعالوا بقى اقول لكم انا كنت بجرب في ايه. انا كتبت له الجزء اللي حضرتك هتقراه دلوقتي، بقول له بجهز كورس عن اساسيات الفوتوشوب للمبتدئين وشرح تفصيلي للفوتوشوب، وعايز الاقي كلمات مفتاحية تساعد بقدر كبير جدا في نشر الفيديو. تقدر تقول لي ايه الكلمات المفتاحية؟ نفس الجملة دي انا كنت كاتبها في شات جي بي تي، وبدأ بالفعل يقترح عليا كلمات، ولكن خلونا نعملها عملي دلوقتي. ناخد نفس الجملة كوبي ونروح عند شات جي بي تي عشان نبدأ نقارن مع بعض قوة الأداة موجودة فين، وكمان هل هي فعلا تستحق ان انا اقول عليها كنز ولا ما تستحقش. دي صفحة شات جي بي تي. هجيب الجزء اللي انا كتبته في مانوس نسخ وهحطه في شات جي بي تي عشان اقارن النتائج مع بعض عملي دلوقتي، وهقول له انتر. نفس الكلام اللي كتبته هنا هو اللي كتبته هنا. هو شات جي بي تي عارف ان اسمي رامي فكتب لي ممتاز جدا، وبدأ يقترح عليا مجموعة كلمات. قال لي كلمات مفتاحية عامة زي تعلم الفوتوشوب وشوية حاجات كده، يعني اهم قدامك تقدر انك تقراهم. بس لاحظ معايا هو هنا يعني ايه مش كاتب، يعني ركز في اللي هو كاتبه. دي كلمات مفتاحية. بعد كده قال لي كلمات لها علاقة بالمستوى زي فوتوشوب للمبتدئين أو الفوتوشوب بيجينر كورس، يعني متقدم شوية فوتوشوب. يعني بدأ يكتب لي شوية حاجات. وبعدين قال لي كلمات تتعلق بالأدوات والشرح زي شرح أدوات الفوتوشوب زي اللاير، زي تعديل الصور، إزالة الخلفية، بوسترات. كمان قال لي كلمات بحثية مفيدة للعنوان والوصف، دورة فوتوشوب شاملة، كيف أتعلم الفوتوشوب. وبدأ يقترح عليا بعض الكلمات، وبعدين بدأ يديني شوية نصايح. قال لي اللي هي لزيادة السيو قال لي استخدم الكلمات المفتاحية. دي كلمات عادية يعني مش موضوعنا دلوقتي. نفس الجملة دي لما كتبتها في الموقع التاني هنا، لاحظ معايا ايه اللي حصل. هو هنا بدأ بيقول لي أهلا بيك، هيبدأ يجهز الكلمات المفتاحية. عايز أقول لك إن الموقع ده أخد وقت شوية اللي هي تقريبا حوالي من 3 ل4 دقايق لحد ما جهز لي الحاجات اللي هتشوفها. هنا بدأ يعمل إعداد للملفات اللي هيجهزها لي، وبدأت أنزل لحد ما قال لي لقد انتهيت من البحث. ده أخد وقت تقريبا حوالي 4 دقايق أو 3 دقايق. وبعدين قال لي إن القائمة النهائية للكلمات المفتاحية موجودة عندك تقدر تشوفها. تمام، استخدمها مباشرة في عناوين ووصف وعلامات الفيديو الكورس لزيادة الانتشار. قلت له تمام. طب فين يا عم الكلمات المفتاحية اللي انت مديها لي؟ قال لي استنى، ملف المسودة الأولية هتلاقي كلمة فوتوشوب وهكذا وشوية كلمات يحتوي على جميع الكلمات التي تم جمعها في البداية. مش مشكلة، تمام، أنا عايز بقى انجزني. اتفاجئت إنه اداني 4 ملفات. 4 ملفات. ركز في النقطة دي، النقطة دي مش موجودة في شات جي بي تي. هو هنا مديالي بس مجرد كلمات بالشكل ده. هنا اداني ملفات هنفتحها مع بعض وهنشوف محتواها.
تعال نشوف، بيقول لي هنا الكلمات النهائية للكلمات المفتاحية. لو ضغطت عليها تفتح قائمة جنبيها هنا كده، يقول لي بناء على البحث والتحليل ومراجعة الاتجاهات الحديثة لعام 2025 تم تجميع الكلمات النهائية التالية. وبقرا بقى الجزء ده براحتك. بعد كده قال لي كلمات مفتاحية أساسية وعامة، واداني الكلمات اللي قدامك. بعدين قال لي كلمات تستهدف المبتدئين. بص بقى كتب لي كام كلمة، ولما حقيقي بتجرب فيهم بتلاقي ان فعلا الحاجات دي قوية جدا. فهو عنده قوة اكتر بكتير من شات جي بي تي. تمام، تعال نكمل. كلمات مفتاحية تتعلق بالإصدار والاتجاهات، يعني إصدار فوتوشوب 25 بيقول لي ده للمبتدئين، وهنا ده 25 شرح، وهنا كورس فوتوشوب 25 وهكذا. بعدين قال لي كلمات مفتاحية تتعلق بالأدوات والمفاهيم. قال لي إن هنا ممكن تقول شرح أدوات الفوتوشوب، ممكن تقول أدوات التحديد، الطبقات، شرح الطبقات والدمج، الفرشة، أداة القلم اللي هي البين تول، أداة الماسك، قص الصور، تعديل الألوان، الريتاتش للمبتدئين، الكتابة في الفوتوشوب. لاحظ إن هنا ما كانش مديني الحاجات بتاعت الأدوات، الجزء الخاص بالأدوات ما كانش مديني كل الكلام ده، كان مديني حاجات بسيطة. طب هنا بيقول لي كلمات مفتاحية تتعلق بالتطبيقات العملية، زي تصميم جرافيك للمبتدئين، تصميم سوشيال ميديا للمبتدئين، كيف أعمل تصميم سوشيال ميديا بالفوتوشوب، دي كلمة لوحدها ده عليها بحث. طيب دمج الصور بالفوتوشوب، وهكذا بدأ يضيف لي حاجات. قال لي نصائح إضافية. إيه يا عم النصائح اللي هتديها لي؟ قال لي التنوع، استخدم مزيج من الكلمات القصيرة المفتاحية القصيرة مثل فوتوشوب وهكذا. وبدأ إنه يديني يعني حاجات أقوى بكتير من شات جي بي تي. بعد كده قال الاستهداف، ركز على الكلمات التي تتضمن للمبتدئين، يعني كلمة للمبتدئين دي كلمة مهمة. بعد كده قال ان المحتوى، اتأكد من محتوى الكورس ان هو فعلا بيغطي الموضوعات اللي انت هتتكلم عنها. بعد كده قال لي الوصف والعنوان، بعد كده قال لي اللهجات وهكذا، لحد ما كمل لي كل الداتا اللي انا محتاجها. الحقيقة لما جربت الكلام ده لقيت ان الكلام اللي هو جايبه لي والحاجات النتائج اللي هو مطلعني ليها اقوى بكتير جدا من شات جي بي تي. كمان اداني ميزة تانية، اللي هي ده عبارة عن ملف وورد مثلا. لقيت ان في ايقونة تحميل هنا داونلود، لو ضغطت عليها هيبدأ يقول لك انت عايز تحوله، عايز تحمله. ممكن اقول له احفظه على مثلا على درايف، او احفظه اون درايف كملف شخصي، او تحويل الى مستند جوجل او بي دي اف. لو ضغطت بي دي اف هيبدأ يعمل لي التحويل لبي دي اف. وبعدين بص معايا، هو حمله عندي في الداونلود، هو هنا حمله في الداونلود. لما افتحه هلاقيه متحمل عندي كمان. يعني تعال نروح على الداونلود اهو، اتحمل اهو، ده الداونلود بتاع الجهاز، هو هنا حمله. لو فتحت الملف بتاعي هنا هلاقيه متحمل، عكس شات جي بي تي خالص. شات جي بي تي كنت لازم ان انا اروح عند شات جي بي تي واعمل سيلكشن واضغط نسخ واخده واروح بقى انسقه على ملف وورد. لكن هو هنا نسقه لي بشكل جاهز، عملوا لي تنسيق بشكل جاهز، ونزله لي كمان عندي على الجهاز. طب تعالى بقى نشوف حاجة تانية. قال لي كمان الملف التاني بيقول لي تحليل واختيار الكلمات المفتاحية. ايه يا عم التحليل اللي انت عامله؟ قال لي يا عم ده انت بص مديني كام كلمة. قال لي كلمات أساسية وعامة، واداني كلمات، وبعدين اداني كلمات تانية، يعني حاجات كتيرة قوي. لما قعدت أركز فيها وأحللها لقيت فعلا الموقع ده قوي جدا. كمان قال لي الكلمات المفتاحية الأولية من مقال نمو للحلول الرقمية. يعني هو بيدي لك المصدر كمان. كمان بيقول لي كيف أتعلم فوتوشوب، دورات تصميم أونلاين وهكذا، لحد ما كتب لي، شوف كاتب لي يعني كمية كلمات. حقيقة أنا انبهرت بيه. النتائج اللي هو مطلعها لي نتائج يعني قوية جدا وحاجات قوية جدا، للأسف مش موجودة في شات جي بي تي. والزاد انبهاري اني كمان مجانية، يعني انا بشتغل على النسخة المجانية مش المدفوعة. فهو بدأ يحلل ويطلع ويدور لحد ما حمل لي كل الكلام ده. تقدر تيجي على كلمة عرض جميع الملفات في هذه المهمة وتضغط عليها يفتحها لك زي ما بيفتح ملفات درايف. تقدر انك تحملهم كلهم مرة واحدة، يقول لك تنزيل دفعة اهو. او تقدر تيجي عند اي ملف فيهم وتضغط على الثلاث نقط وتقول له تنزيل، هيبدأ انه يحمله لك عندك على الجهاز. الحقيقة دي نقطة قوية جدا، وانا جربته كمان. في قلت له عايز
ملف تاني اهو، قلت له عندي قناه تعليم الجرافيك والذكاء الاصطناعي، محتاج فكره قويه وسهله تتعامل فيديو تعليمي تكون عليها سيرش عالي عشان اضمن تحقيق مشاهدات عاليه. انا كنت بختبر الموقع بالمناسبه. فبدا يقول لي ان المصادر، كمان بيديني المصادر اللي هو جاب منها المعلومات. وبعدين بدأ يجهز، وبعدين قال لي يا باشا ادي الفكرة بتاعتك، توصية بفكرة الفيديو. قال لي بناء على طلبك انا جهزت لك الفكرة دي. الملخص: ركز في البحث عن مواضيع تجمع بين التصميم الجرافيك وهكذا. بدأ ان هو يديني الافكار زي ما انا طلبت منه. والحقيقة لما قعدت ان انا اشوف الافكار دي لقيتها اقوى بكتير جدا من الافكار الموجودة في شات جي بي تي. ده كان موقع سريع جدا شرحته، علشان فعلا عايزكم تدوروا فيه وتستخدموه، لان فعلا هيفيدكم كتير جدا. نشتغل منه وهنعمل بيه فيديوهات كتيرة ان شاء الله في المرحلة اللي جاية. يا ريت لو عجبك الفيديو ولسه مكمل معايا ما تنساش اللايك وما تنساش الاشتراك لو مش مشترك. وكمان تكتب لي تعليق برأيك وتقول لي هل انت جربت الموقع ده قبل كده ولا ما جربتوش ولا ما تعرفوش اصلا. ويا ريت لو حد عنده خبرة في الموقع وشافه قبل كده او تعامل معاه يقول لي في التعليقات علشان نستفيد من بعضينا. يا ريت كمان ما تستخسروش اللايك زي ما قلت لكم، وكمان تتابعوا القناة وتشوفوا الفيديوهات اللي موجودة فيها، لأنها حاجات أنا شخصيا بتعب فيها عشان أوصل لكم المعلومة بشكل سهل وبشكل من غير ما تتعبوا فيه، وكمان تقدروا تستفيدوا. أشوفكم بخير في الفيديو اللي جاي.